دمشق، جئت دمشق أبحث عن ثأر جدي وضاح اليمن الذي لقي حتفه في صندوق داخل بئر في قصر الخليفة الأموي، كان محبا. جئت أخذ بأطلب ثأره من جمال دمشق، ولكن يبدو أن بئرا أخرى تنتظرني في صندوق آخر. شجاني من ربى الفيحاء برق، وهيجني غرامك يا دمشق. تهيبت الوصال وإن تمادى، وأشعل مهجتي ولهن وعشق. أحقا غوطة الفردوس دوني، ودوني من جنان الخلد شق. وهل أنا في ديار الشام أمشي، وأجنحتي لها في الجو خفق. سلام يا دمشق عليك، حتى يلوح على سمائك منه برق. ألا يا دار كل فتى جميل له في صفحة العظماء سبق، ومهد الفاتنات لكل قلب، فحقك لا يضام ولا يعق. رضيت هواك يأسرني رقيقا، ولا يأتي لهذا الرق عتق. أنا والضاح جئت على غرامي، وخلفي من ديار العرب شرق. فصنعاء التي أبرت سيوفي لها في وجنة القمرين شق. تحملني النسائم من صباها صبابات لها في القلب عمق. ففي الصندوق أسرار وشعر، وفي الصندوق عاطفة ورفق. وكم أم البنين أرى، ولكن قلوبا كالحجارة لا ترق. أما يكفي دمشق اليوم قتل وتعذيب وتدمير وحرق؟ كفى يا أهلنا في الشام، كفوا أكف الموت، ما للجرح رق. وعودوا للعناق وللتصافي، قتالكم هو الدرب الأشق. سيعود الأمن وستعود المحبة لجميع ربوع الشام قريبا إن شاء الله. سنغني إليها من جديد، سنغرد في أفيائها وفيحائها من جديد. ستضمد الجراح ويحل الحب والوئام قريبا بإذن الله.